لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء قليلا ما تتذكرون إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنا تؤفكون كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين الحمد لله رب العالمين. أحسنت يا شيخ، الله يبارك لك، الله يجزاك. ده يا اخوان امام مسجدنا في القادسيه، ومن افضل الاصوات اللي سمعتها في حياتي واستمتع وانا بصلي وراه. ودي دعوه مننا ان احنا عايزين نشوف المسجد في بعد رمضان زي قبل رمضان. طبعا احنا دلوقتي بنسجل تاني ايام عيد الفطر المبارك، واحزنني كثيرا ان العدد قل في الصلاه، فالان نتمنى منكم ان التواجد يكون في المساجد نفس قبل رمضان. وسبحان الله وبحمده، واستغفر الله العظيم واتوب اليه. شكرا.